عليكم السلام. أهلا بكم بهذه الحلقة الخاصة، ونحن في الحلقة الثالثة الآن وبتاريخ 15 أغسطس 2017. وفي هذا اليوم أصدرنا بيانا باسم المركز العالمي للقرآن الكريم، وهو منشور في موقعنا عهد القرآن، ومنشور أيضا ترجمته إلى الفرنسية وإلى الإنجليزية عن سجن الشيخ محمد عبد الله نصر. البيان يقول: عنوانه: دعوة إلى محاكمة شيخ الأزهر أمام الجنائية الدولية بسبب سجن الأستاذ محمد عبد الله نصر. بيان المركز العالمي للقرآن الكريم. 1. الأستاذ محمد عبد الله نصر ليس من أهل القرآن، وليس من كتاب موقع أهل القرآن، وليست لنا به علاقة شخصية، وهناك اختلافات أساس فكرية بيننا، ولكننا ندافع عنه بكل قوة، لأننا مع الحريات المطلقة في الدين والرأي والفكر لكل فرد، ولأننا ضد سيطرة الكهنوت الديني والاستبداد السياسي في كل أرض، ولأننا نؤكد أن المسيطرين على الأزهر هم وراء سجن الأستاذ محمد عبد الله نصر، ولأننا نؤكد أنهم فيما يفعلون إنما يقومون بحماية فكر الإرهاب الوهابي الذي يقيم حمامات الدم في العالم، فهم الأئمة الدينيون لكل المنظمات الإرهابية من القاعدة إلى داعش وباكو حرام وما سبقها وما سيأتي بعدها. 2. أننا نؤكد أن القضاء على هذه المنظمات الإرهابية لا يتأتى إلا بتجفيف منابعها الفكرية الدينية، وهذا يعني التخلص من شيوخ الفساد الفكري في الأزهر، وعلى رأسه شيخ الأزهر الحالي أحمد الطيب، الذي ينتقم من معارضيه بالسجن مستغلا سيطرته على الرئيس المصري الحالي عبد الفتاح السيسي. يكفي أن الأستاذ محمد عبد الله نصر كان ولا يزال مؤيدا للسيسي، ولكن لم ينفعه السيسي بسبب خضوع السيسي لشيخ الأزهر الممثل للنفوذ السعودي في مصر. 3. إننا نؤكد أن أسلوب الاسترحام لن يجدي ولن ينفع في الإفراج عن الأستاذ محمد عبد الله نصر، فشيخ الأزهر الحالي لن يغفر للأستاذ محمد عبد الله نصر أنه فضح تقاعس الأزهر وشيخه عن مناقشة دين داعش، وشيخ الدواعش أحمد الطيب الآن يواصل انتقامه من الكاتب المسكين بمنع خروجه من السجن. 4. أننا نؤكد أن الوسيلة المثلى هي أن نتكاتف جميعا ومعا في حملة لإحالة شيخ الأزهر الحالي وأعوانه إلى المحاكمة الجنائية الدولية، ليس فقط للإفراج عن الكاتب المظلوم محمد عبد الله نصر، ولكن أساسا لتجفيف منابع الإرهاب والقضاء على داعش وأخواتها. 5. هيا بنا لتدشين حملة دولية تحت شعار: حاكموا شيخ الأزهر شيخ داعش أحمد الطيب أمام الجنائيات الدولية. 6. ننتظر تفعيل هذه الحملة وتحويلها إلى منظمة تكون واجهة للتخلص من شيوخ الإرهاب، وفي مقدمتهم شيخ الأزهر شيخ داعش أحمد الطيب. 7. لنبدأ بتعميم هذا البيان في آفاق الإنترنت ووسائل الاتصال الاجتماعي، توطئة لتكوين منظمة دولية تتولى متابعة الموضوع أمام المحكمة الدولية الجنائية، والتي يسمح قانونها بإحالة شيخ الأزهر المحاكمة وطلب اعتقاله ومحاكمته. هذا هو البيان الذي أصدره المركز العالمي للقرآن الكريم، ونشرناه كما قلت في موقعنا باللغة العربية وترجم إلى اللغتين الإنجليزية والفرنسية. نحن نعيد نشره هنا في هذا البرنامج لحظات قرآنية في حلقة خاصة لنؤكد على أننا جادون في عمل
يعني عمل حقيقي لإحالة شيخ الأزهر إلى المحاكمة الجنائية لنحقن دماء آلاف من الأبرياء، باعتبار أنه هو مشارك بالتحريض وبتأييده لفكر داعش، مشارك في قتل آلاف سابقين وفي قتل آلاف آتين. إن لم نقف جميعا في وجهه نطالب بإحالته إلى المحكمة الجنائية الدولية، باعتباره مشاركا في جريمة قتل ومذابح مستمرة. وعليكم وليس عليهم. السلام.